قلوبهم، ولكن الله جل وعلاهم انه عزيز حكيم. ثم اختم بالشكر والحمد والثناء والخضوع والانكسار لله رب العالمين، ثم الصلاه والسلام على نبينا واله وصحبه. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا أقسم بالله العظيم أن أنذر حياتي لله والوطن وخدمة الشعب في صدق وأمانة، وأن أكرس وقتي وطاعتي طوال مدة خدمتي لتنفيذ الواجبات الملغاة على عاتقي بموجب الدستور وقانون القوات المسلحة أو أي قانون آخر أو أي لوائح سارية المفعول وأن أنفذ أي أمر مشروع
وطيبين.